fucking nose and popping pillies, man, I feel this like a rock star. Ay, all my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. في هذا الملعب الرائع، ملعب يوهان كرويف أرينا، مباراة نصف النهائي الثانية، مباراة الإياب، تحديد من يلعب أمام نادي ليفربول في نهائي واندا متروبوليتانو إن شاء الله يوم 1 يوليو بإذن الله في العاصمة الإسبانية مدريد. أياكس يستضيف هنا في ملعب اللقاء فريق توتنهام هوتسبير أمام أياكس الهولندي. توتنهام هوتسبير لقاء الذهاب كان انتهى بهدف مقابل لا شيء لصالح فريق نادي أياكس في ملعب توتنهام الجديد في غياب النجم أمامنا هاري كين. وتشكيلة فريق نادي توتنهام في مباراة اليوم: حراسة المرمى لوريس، تريبيير، ألدرفيرل، فيرتونجن وروز. وسط ملعب سيسوكو ونياما وديلالي، أمامهم إريكسن ولوكاس مورا وسون وانغ مين أمامنا هنا. والبدلاء جازانييجا، لاميلا، داير، يورنتي، فويث وديفيز وسكيب، والمدرب موريسيو بوكيتينو. في حين تشكيلة نادي أياكس اللي طرأ عليها تعديل في اللحظات الأخيرة: أونانا في حراسة المرمى، مزراوي في الدفاع النجم المغربي، وبليند وديليخت بالإضافة لتيلي فيكو. وسط ملعب شوني وديونج وفان دي بيك. وأمامنا هو اللاعب دولبرغ اللاعب الدنماركي الذي دخل بديلا بعد إصابة اللاعب البرازيلي نيرس في الإحماء. وتاديتش وزياش. حكم مباراة اليوم هو الألماني فيليكس بريش، حكم هذه المباراة بيعاون كل من هذا اللقاء. لا مستحيل في كرة القدم، والدليل أن أياكس ونادي تشارك في اللقاء. السلام حلو قوي بمرور وتسديدة، هدف أول هنا ولوريس، والكرة الجميلة دولبرغ أمامنا هو الدنماركي في كرة ومحاولة وتسديدة وفرصة في المباراة. ركنية أمامنا هنا أياكس، الكرات العالية، الهدف الأول، الهدف الأول. خلاص ديليخت أي بداية وأي انطلاقة، سجل في مرمى اليوفنتوس. طبعا فريق أقصى ريال مدريد، البطل في آخر 5 سنوات 4 مرات، والبطل في ال3 سنوات الأخيرة في دور ال16. طلع اليوفنتوس الذي كان وصيفا في 2015 و2017 ويتقدم هنا في هذا السيناريو الرائع. هذه الركنية الملعوبة بالمقاس، ويطلع أمامنا هنا المدافع المطلوب ديليخت اللي ارتقى فوق الجميع ويرتقي فوق اللاعب ديلالي. وكرة صعبة جدا الرأسية، وهدف أول. والفرحة الكبيرة هنا لدكة المعاونين مع إريك تنهاج الموجود فيها فينتر في 2017 في هذا اللقاء. فرصة أمامنا هنا بتضيع من سون. فيليكس بريتش الحكم الألماني، الكرة الأمامية هنا، ودي محاولة ديلالي يعيد الكرة لكن على طول إبعادها في ديليخت برأسية، لكن السبيرز في إصرار ورغبة، وديلالي وممكن التعادل. وارجنتيني تحرك من زياش، يمر زياش، شوف تاديتش فين وزياش فين، صعب يتراقبوا. وادي أمام الدور المهم، ادي أمامنا هنا انطلاقات ومحاولات وفرصة. شوف هنا تحرك، خلي بالنا في مشاركته المباراة الماضية. موسى سيسوكو وتدخل عنيف جدا فريق نادي ليفربول. أمامنا استلام وتحرك المرة دي من جانب دولبرغ، ولكن دولبرغ أمامنا كرة الثابتة ما بين أمامنا نجمنا حكيم زياش. هذه الكرة العالية، قد يعود توتنهام للقاء من خلال هدف في هذه اللحظات. لوكاس مورا التوغل وتصليحه. أهم مباراة في تاريخ هذا الملعب أمامنا هنا ملعب يوهان كرويف أرينا، وممكن التعادل يضيع من سون سريع. حين هنا يسعى أياكس للنهائي السابع بالوصول للقب الخامس في مشواره. طبعا يعني اللاعب نيرس خرج من القائمة تماما ودخل مكانه اللاعب تراوري رقم 23. تريبيير كان اشتكى منذ لحظات ان يكون تبديل اضطراري لوكاس مورا، لكن كرة انطلاقة حلوة قوي من جانب تاديتش، مراوغة ومرور، عدى من ألدرفيرلد. يا ولد على الكرة، على المراوغة وثبت الراجل وعدى حلو. تاديتش عنده فرصة أضاعها وكان بجوار القائم، ودي فرصة الهدف الثاني. ايه الكرة الحلوة دي، ايه الحلاوة دي، ايه الجمال ده. ادي امامنا هنا زياش عندنا ومحدش زينا امامنا. يا ولد حكيم وهو حكيم زياش المغربي الرائع يسجل في الكبار. سجل في الريال ذهابا وسجل في الريال في العودة، ويسجل هنا في هذه المباراة. أي روعة، أي متعة،
اي كرة تقدم هنا في هذا الجيل الرائع في هذه المغامرة. بص امامنا الاعادة، شوف الاعادة، بص الاعادة والاصرار، الاعادة والاصرار هنا من جانب تاديتش. وادي فان دي بيك التمريرة اللي ملعوبة امامنا هنا في هذه اللقطة، وادي اللمسة من تاديتش. هوبا يا ولد يا جميل، هوبا هوبا جوه الجول لزياش. يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا حكيم، حكيم زياش. وجمهور السبيرز اللي كان يمني النفس بالعودة وتحقيق الإنجاز، ويسجل هدف ثاني في هذه المباراة. هدف حلو بقى صعبة، تلقى هنا من جانب روز، ممكن العودة من بعيد، لكن أمامنا تيلي من جانب دالي بليند. أمامنا هنا اللاعب السابق طبعا في صفوف المان يونايتد بعدما ظهر في هذه اللحظات، يعني يشوفوا الهدف استمتع. شوف الكرة رايحة ازاي، بص الكرة رايحة ازاي. شوف امامنا هنا ديليخت من ركنية في الدقيقة اللقاء 1-2 فازوا على المانيا 3 وعلى فرنسا 2 وتعادلوا مع المانيا وتأهلوا في موندي وصاحب الهدف الشهير لنادي برشلونة في نهائي 92. الشوط الاول هنا في ملعب يوهان كرويف في امستردام في هولندا. اياكس امستردام الهولندي فريق المحاربين، الفريق اللاكي. اياكس متقدم بهدفين مقابل لا شيء، وكان ذهابا 1-0. والسبيرز في مهمة صعبة ولكن ليس هناك مستحيل. شكرا لكم، وأنقل الكلمة للزميل عبد العزيز النصر. إلى اللقاء. اياكس في ملعب توتنهام الجديد، ثم هنا تقدم 2-0 سوبر اياكس بعد خروج اللاعب وانياما. كرة ملعوبة على طول أمامية، هدف بالركنية كان في المرمى أونانا، وفي الدفاع امامنا هنا خطا من اللاعب انه يسجل 3 اهداف في هذه المباراه. ادي امامنا انطلاقه، محاوله هنا من جانب روز. ادي امامنا انطلاقات مزراوي، مواجهه العربيه ان شاء الله بين محمد صلاح وزياش، ما بين محمد صلاح الذي غاب عن مباراه الامس الحقيقه. ادي راسيه خطيره، وكره في نهائي الاف اي كاب. ادي امامنا هنا بنتابع راسيه من جانب يورنتي، ولكن سدده. بيلعبوا بروح قتاليه عاليه جدا وبالمغامره اللي بيلعبوها. وادي هدف ديلالي، لكن اي تالق يا اونانا، اي ترك الجميل من ديلالي في مشوار ال1000 ميل. تمريره لوكاس مورا، انفراد وهدف اول هنا، هدف اول لوكاس مورا، هدف اول لوكاس مورا. 2 اياكس 1 توتنهام، و1 لا شيء في الذهاب، بقت 3-1 في مجموع اللقاءين. هدف حلو قوي لوكاس مورا، انطلق البرازيلي لوكاس مورا. وادي امامنا بوتشيتينو بيتحدث مع دينيس اوياكتين الحكم الرابع. بص الكرة ملعوبة ازاي، هجمة سريعة ملعوبة حلوة قوي. يورنتي يضيع، ولوكاس امامنا هنا في احتفاظ بالكرة. هدف تاني في هذه المباراة في الدقيقة 58. البرازيلي لوكاس مورا يتلاعب بدفاع فريق نادي اياكس ويسجل 2-2، وتوتنهام على بعد هدف من التأهل للمباراة النهائية. 3-2 لأياكس، ولكن لو سجل السبيرز هدف في هذه المباراة ويفوز 3-2. بص اونانا شال الكرة من يورنتي، ثم هنا الدخول وسقوط وخطأ من جانب شونا، ثم يأتي لوكاس مورا بلمسة إبداعية، فرصة هدف بتضيع في الأولى والثانية، ثم حارس المرمى اونانا خطأ فادح للوكاس مورا في اللقاء. عدى حلو قوي زياش، المهارة والتسديدة يا ولد يا زي كل من هودل وفالكاو وبيا في لقاء 3-1، وكرة مسددة إلى خارج يونيو. أي لمسة يد بقى قاصد مش قاصد من المهاجم لن يكون هناك هدف، وهناك هدف ضائع هنا من زياش، هناك هدف ضائع من زياش في أي متعة وأي روعة. حدث في 2008 في موسكو ما بين المان يونايتد ولوكاس. الهاتريك هنا في ادي ديليخت امامنا هنا، والكره ترتد الى بليند، تسديده حلوه. بعد ما تقدم اياكس بهدفين عاد السبيرز بهدفين، وادي العرضيه من تريبير ولا فوز منذ 92. على طول امامنا بنتابع تحرك المرة دي وبشكل خاطئ. ادي انطلاقه هنا من زياش، تمريره من زياش الى مزراوي. الهجمه هنا
هذا لوريس، تعود الكرة في منتهى الخطورة، دي ليخت قوية جدا، الفولو مش ممكن، الفولو تلي فيكو الكرة، كانت مدافع ومزراوي كمل، وادي زياش يلعبها حلوة قوي، حلوة للي جاي. إريكسن لاعبي اياكس السابقين وديفنسون في دكة البدلاء ورأسية ألدرفيرل. نادي اياكس اللي بيملك تاريخ كبير وتوتنهام يملك روح واصرار. ماتياس دي ليخت في الصراع، ادي امامنا روز ولمسه يد. شوف بقى الحاجات دي نقطه تحول في المباراه، وتوتنهام يخطف التاهل لو سجل في هذا اللقاء. ترتد الكوره يطالبوا بلمسه يد، ترجع زياش بشماله، حلوه يا ولد. اللاعب فيلتمان في الظهير الايمن ومسانده مزراوي في وسط الملعب. ادي امامنا